السلام عليكم احبابنا. ما نقدروش نكروا باللي بزاف ناس داين فكرة على سكان منطقة القبائل باللي ناس عنصريين ولا ناس اللي عندهم مشكلة مع اللغة العربيه. مالا حنايا واش درنا؟ رفدنا الكاميرا، رحنا لوسط مدينة تاع تيزي وزو، نبعث صاحبي يسقسي باللغة العربية وندخل انايا بال rôle تاع الانسان العنصري. مالا تبعوا معنا les réactions تاع الناس. معليش نسقسيك، اسمح لي ولا dérangé تك، اسمح لي parce que انا دقيقة دوك نعاود. انا من Alger، ما نعرفش طريق. قال ولا تسيكتو. الله يبارك يا اخو. معليش نسقسيك، السلام عليكم، ça va خويا؟ لاباس؟ صحة؟ لاباس الحمد لله. يا اخو راني نستنى، الله يسلمك خو، ça fait plaisir. يقول لك واحد على السلامه. اسمح لي يا ولا dérangé. لا لا، avec plaisir. Ça fait plaisir يا اخو. تما انا ماشي منا، من Alger. معليش اخو، لا لا، انت منا. اوه، الله يكثر مثالك. الله يسلمك. الله ça fait plaisir يا اخو. برك راني نستنى في السيد، قال لي هو راني كيما stade stade. حبيت نعرف est-ce que stade يجي من هنايا ولا يجيني من، باش نعرف وين نستنى، est-ce que منا ولا من طريق الاخر. لا لا، من شو الطابق كيما راه البيس ليه كيما. شوف يا اخو، هو عيط لي، قال لي قلت له انا قلت له اني كيما جنينه. مستعرب ذيك تيزي وزو. ها؟ ذي تسامر في القبائل، لا بس قبايلي. ما فهمش قبايلي يا اخو. انا شوف واش قلت له، قلت له راني في كيما واحد الجنينه، قال لي ما عرفتهاش واش جنينة. قلت له قريب للستاد. ذيك تيزي وزو. ها؟ مستعرب ذي تسامر في القبائل، مستيس قبايلي ماشي استعرب. شنو اخو؟ ما فهمتكش اش عندهم. هذا راه يحوس كاش واحد يطيح له سنانه، هاو كيف. عندهم. انا قبايلي، انا قبايلي. الله يبارك. يبارك فيك. إيه راك في الجزائر هضر اللغة اللي حبيتها. والله الجزائر. العظيم يا اخو والله. إيه. انا واش علاه؟ نعرف. هو اللي يحتم عليك كيف تهضر، ها كاين شي ناس تشد راسك. وصحابي كاع هو هذا قبايل. ماهوش قبايلي d'origine، باين باللي تسحب بنيه جرس هذه. ديك الساعة قول لي برك، والله غير تقول لي برك واش قال، والله غير تقول لي يا عمي، انا حلفت لك. حبيت ما نعرفوش، هو يدور هنا على كل حال بصح ما نعرفوش. قال لك واش قال لي؟ قال لك هضر، تسمع هضر معاه بالقبال، يا رانا في بلاد قبائل. علاش كاينه منها هذه؟ ما كاش زعما. منها، ما كاش منها، يا كيف كيف، لغة لغة عربيه. انا نعرف لي normal عربيه. normal normal، نهضروا بالعربية كاع عندنا والقبايليه كيف حبيت بالقبايليه بالقبايليه بالعربية بالعربيه، واحد ما يهضر معاك، كونك هاني. خلينا من كنا وزات محاربش. يا خويا بارك الله فيك، يعطيك الصحه، ça fait plaisir. بالقبايليه عربية كما تحب. يا خويا merci beaucoup، ça fait plaisir خو. هو كذا شي مشي قبايلي نص. معليش. شو يقول خو؟ ايوا تمصايد ديال استعرب ذيك تيزي وزو. ايه ومن بعد راه المشكل. شي ذا قبايلي ولا مشي ذا قبايلي؟ لا دكتور، ذا قبايلي، لا ماشي ذا قبايلي. هضري بالعربية نرجع لك بالعربيه، كيك شنو ذا شو. كيكرهها كاع عربي. كان غير عرب خويا تي خليت مرتك. وش هو يقول يا اخو؟ وش هو يقول؟ لا لا، ماهوش هذيك، راهو عليا. أه معاك مش إيه. معايا parce que عندكم normal تهضر بالعربيه. قلنا نتمسلاي استعرب الصورة تيزي وزو، سبحان الله. ايه. سبحان الله. اسمع، ما عندناش بزاف كيما هذا، على بالك هذا غير قبائل قبائل ماشي كاع. لا، غير هذا اللي عندنا، غير هذا اللي عندنا. غير عندكم واحد إيه، برك. غير هذا. ولا عندكم غير واحد bien parce que هذا يا وحيرني. لا لا، راه الشعني انايا ما على بالوش بلي كان وليد تيزوزو. الله هو يبارك. ماشي وليد تيزوزو هو. باين هذا وليد ماشي وليد تيزوزو. تيزوزو. يهضر عربية ويهضر قبايليه، ما تخممش عليه. هذو هما اللي هردونا يا خو. اللي حبيت يهضر لك كيما انايا، هذا الجنس هذا غير هذا اللي عندنا. الله عندكم يستر. عند بالك في أنا تيزي وزو وشعني، عندكم أنا واحد متعد برك. على بالك والله. معليش يا اخو بالعقل، الحمد لله مزيان جيت نعرف les Kabyles. إيه، ما ديرش عليه كاع. لو زعما وجاي عندي. تشوف تونس وعرب نصير. الله يبارك. واش قال لي خو؟ خصوص شوية قال لك علاش تهضر بالعربية انا. علاش كاين problème كي تهضر بالعربية؟ normal، هضر على روحك، هذا بالك مخصوص كان شوية برك. كاين. ما انا ما نعرفوش. Parce que ما فهمتش انا علاش قال لي هكذا، كاين problème بين العربية و ما كاش problème. راك يا اخي normal يا اخي، تهضر عربية normal. العربية هضرها وين هوالي. واش حنا غير يدور قبايليين هذا. نهضروا وين هوالنا هكذا. Normal. ايه. ما فهمش قبايليه يا اخو. ماشي ثيوان وين. وكي جا يوسف سيد جاي. وما هذا ديال غزال. شنو كني. هذا قبايلي باش هذا قبايلي. أما. صافي يوسف سيد جاي، شنو هذا قبايلي تيهضر استعرب. Je suis gêné par l'arabe. Moi, je déteste les Arabes. Oui, le problème, on est tous des Algériens, monsieur. Arabe, Kabyle, c'est la même chose. C'est une langue, c'est un dialogue. البعض بعربي حنا problème، هذا problème واعر العباد. ونتشري كيف كيف هكا بالك شو راه كيجمع هذا كي عارف. بالك هو كتفر الخروس كي دوني الثي. اه jamais قبايلين مرة العلوين عربين مرة ديرين. ساعة l'armée ذاكي l'armée خلطة يعرفن خلطة القبايل خلطة لا العباد ندير. اه لا. لا العباد العالم انت في ديك عرفنا انت في القبايل. تلقيت دوني يسمى الحالة، يسمى الحال المريض ما المريض. مازال. مازال يسمى هذاك تكش تعرف. Jamais de la vie. صافي او لا. Jamais de la vie. لا، هذاك تكون سنعت تكون بيدي كي تبع الراقي. انا مكيني هاد جوج استعرض. والله زعما تمخلت واقيلا. لا كاكي او شحال لعيبه. أنا لا معنا طفت لي غادي. لا، عباد ذي قبينين جوج استعرض. جوج ساعات ثلاث دارتو وانت. صافي كشي لو كان صافي كشي زعما تعرف، لا هذه جوج تيس normal. تعرف. تعرف. ما ينفعش ليش تفهمي تحايز بها tranquille بها تاع. واقيلا كشي شي ذا قبيلين صح واقيلا. والله هذا قبيلي تاع حرج تيجي وجون كيف. تحبيت la Kabylie كشي؟ Ça fait plaisir. كذا من كل ذا كاع. اش تسيبورتيت؟ تسيبورتيت شي واقيلا الياس. JSK. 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 صافي ذا قبيلي. قبيلي. وزمرت تجوج تعرف normal. mais معنا ثورة واقي كل شيء يخدم من كين. خاطي زمرت تجوجت يعني استعرف normal. ما المكتوب فيه صافي شي تعرف ثورة جوج شي كانت خلاص. جوج المهم صاحبي. ربي يهديه. وين نحب تروح هنايا في تيزي وزو في وهران تلقى عبد المليح، تلقى عبد. Partout. على بالي بلي على بالي كان صحابي كاع قبايل normal يا اخو، ما فهمتش انايا. l'Algérie اخو بلاد صافي. الحمد لله يا ça fait plaisir. ما فهمتكش يا حبيبي يا حبيبنا. ايوا شي غادي نستعرف. شو يقول؟ اصبر، اسمح لي دقيقه، معليش نهضر معاك. هضر معايا. Après بغيك يدنا كل دم بيضاء. خاطي نكي كيكرهها غير عرب. شا هذا يعرف après اذا قلنا لك الضروره تهضر شو بديت تخليك شي. ايوا شي. هذه هضر مد هذه هضر l'anglais واش تخليك؟ صافي كشي ماشي لا قبيلين. لا قبايلين ما قبايلين واش تخليك بوضا كي هذيك مي كي تيسد ضروري شوف ديما. ماشي غير ساتين استعرض كتيزي وزو. زا يا حبيبي ممكن زاد كنا بوا 48 ولايه خدمه ديال السود دينا jamais نديهم بعرف باش نهضر قبايل. هكا. Jamais زاد غوري وعرب هي دا فاش نهضر في قبايل يا قاوت فيها وتقولي روح حسي روح وعرف روح وهران وعرف وقبايله سلام ما يسلم على راسي. صافي مورا يا حبيبي. كاين problème؟ لا ما كاش كاع problème، راك انا راك معايا ما تقلقش كاع راسك حتى تجي قلت يا سيد. سلامة داوي. Voilà ما تقلقش كاع راسك. واقيلا كشي ماشي قبيلين صح. انا سبا كيما حبيت قبايلي وماشي قبايلي تاع الصح. تسمع اخرك سمسي استعرض. هذا هضر ستار هضر l'espagnol هضر je suis libre. Bien sûr t'es libre mais. بويض لي tant que بويض يا حبيبي تا aucun droit تهضر لك وذا قلك تهضر داك السيد عاقل كون هضر لك ونسمع ذاك وز هيك دنيا ربي يهديك. امين امين. ربي يهديك الله ربي ما فهمتش انا واش كاين exactement ربي يهديك. تحوس في سيد y a pas de problème 5 mais la prochaine fois تهضر لك يونك. عنده problème يا. هذا السيد زعما قال لي على راك تهضر بالعربيه. انه sérieux زعما با القبائل. زعما قبايلي تاع الصح. لا انا يا خويا قبائل في Alger صحابي قراو معايا يهضروا بالعربيه normal ما عندناش. عندك les unités باش تعيط؟ عندي والله غير عندي يا اخي. الا حبيت نديك اللي وين كاين ما pas problème. اخو اقسم بالله ça fait plaisir. دراهم راهي هنا. والله غير يعطيك الصحه بارك الله ça fait plaisir كاين عباد كيما والله غير صافي. انا دائما داير في l'image تاعي على القبائل. لا بلا قبايلي لا chinois لا اسباني. اخو انا قاعد les Algériens ما فهمتش والله انا قاعد des Algériens يا اخي. والله انا قاعد des Algériens يا اخي ماشي algérien ولا واش problème ولا problème والله تهضر بالعربيه ولا. خلقنا كاع ربي رباد. ها واش قال لي خو واش قال لي؟ او يقول هنا راك في تيزي وزو هضر بالقبيليه قلت له ما يفهمش. ما فهمتش هدايا واش بالك مرة ربي يعني وضرب واحد شوا ولا قبايل هكذا يا اخو. لا لا قبايل ماشي باش قبايل ماشي هكذا والله. كيف رانا خاوه علاه. والله العظيم. الله يهدي مخلق. الله يهدي مخلق كما قلت. ياك واش قال لي خويا؟ لا قال لك والو. كاين ال rond-point. صاحبي معليش قال لك لازم تهضر معليش راهي تمسخر. راه يهضر برك. اسمع شوف واش قال لي يا خويا؟ انا قال لك لازم تعلم قبيليه باه تهضر كي تجي. ولا شوش بها العربيه؟ شوش زعما باه كيما يقولوا تعلم لو كنت تتعلم اللغه تاع الاخر normal هو يجيك من الصد هو. هو يجي منا. كش ما كاين خو؟ ها؟ واش اسم ستايل ستار؟ شو يقول لي انا والله ما فهمت. كي كرهها غير عرب النايا. مسلاين قبيلي. بالك يحملك سبحان الله non. وش يقول عمي والله؟ راه تضرب العربيه non. شوش دخل وش بها العربيه اخو؟ اماك اش سمعت ورا؟ كاين ماشي l'Algérien كاين ذا قبيلي. كيش داركاز العالي ما شاء الله il faut avoir un bon cœur nous sommes tous des Algériens. داركاز العالي داركاز العالي. علاش خو dérangé ت كي هضرت بالعربيه، dérangé ت كي هضرت بالعربيه، زعما كي راني في بلادكم راك. واش هو يقول لي ما نهضر بالقبايليه؟ Des frères. On est tous des Algériens. Il y a un problème. كاين هذا سترومي سلونغ لي المان تبا. واش ناس مصيرين تستعرف؟ C'est pas problème. ماشي هذا قبيل. بصح هذا يقلق تيزي وزول. ماشي هذا قبيل. كي كرهك عربا. كل يوان الف القيمه الايمان ساكن ويا الحمد. صافي normal زمرت مصيدي تستعرف normal. هذا صح. ماشي problème عربيه في تيزي. لا pas d'inquiète. ماشي ال problème. وكذا منين ال problème؟ وين راح كمل؟ اي والله. اه هو ماشي في تيزي وزو بصح يعرف البلايص. شي سمستين استعرف ذي. ها؟ سمستين استعرف ذي. ما فهمتش خطير. Normal. هذا يهضر استعرف. من بعد ما فهمتكش. سيد صعرف واش صعرف. واش سمستين ديال استعرف؟ ممكن يدير القبيله المسلمين القبيله. يطبق الرويس. واش هو يقول خويا؟ ايوا اما شو هكذا ماشي لا problème. بصح كشي ذا قبيله كي ذا قبيلي ذا مرابط ايوا. ومن بعد normal تحب ومن بعد سمستين استعرف normal. صعرف من بعد ولا problème ولا ذاك bon ما نهضرش القبيليه وهنا كاع تيجي كاع دوبلا شنو. ما تقلقش يا اخو، ما تقلقش والله. دوك نهضر معاه انا، دوك انا ندبر راسي، دوك انا ندبر راسي. والله غير دقيقه يا اخو، ما تضاربش، مضارب معاه على جال انا مضارب معاه. علاش يا اخو؟ والله غير معاه، والله ما تضارب معاه، ما تقلقش والله ما تضاربش على جال. هضرت لهم. صح كرهها عرب شنو؟ اماك ايوا شي تحب تعرف normal. كاين لا قبايلي لا عرب ضرومي وحده صافي كش فرنسا تهضر باس قبايلي. اذا تهضر بصرومي. خاطي ال français c'est pas la même chose. ايوا. ال français je la respecte. تسمى français تهضرها عربيه لا، وانت واك تشوف في روحك راجل زعما. Je déteste les Arabes. وزعما c'est une fierté يا اخي قوم يا اخي. ماشي تيجي هذا خو اسمح لي. واش قال لي خو؟ والله يهديك. والله غير تقول لي برك واش قال لي. يعني شو الصاد؟ يجيني منها تمصنع منها يا اخو. والله غير قول لي برك واش قال لي، ما فهمتش واش قال لي يا اخي. ها مريض مريض هذا. دوك قول لي برك عمي est-ce que يجيني منا ولا منا باش نختار؟ سمستين استعرف ذيك تيزي وزو. ها سمستين استعرف ذيك تسمى القبائل. ما فهمتكش والله ما فهمتك. ودراري استعرف. والله ما فهمتك خو، هضر لي بالعربيه. ياك ذيك تسامر تيما مزيانه تمستين القبائل. يا خو هضر لي بالعربيه نفهمك، ما عرفش قبايليه. واش قال لي عمي؟ واش قال لي؟ يا اخي. واش قال لي؟ والله غير تقول لي واش قال لي، ما عنديش. ياك هضر بالقبيليه، هذا ما قال. علاش كاين problème كي تهضر بالعربيه؟ Je sais pas, deuxième بيسي pareil. خمس دقائق اقعد هنا خير. خلاص نستنى. انا قلت له هو جاي من الصطاد. الاستاد. قلت له انا كيما جنينه برك est-ce que منا ولا. قعد هنا باش خاطر il peut pas rouler là-bas. دا voilà، هذا واش حبيت انا. يجي منا. D'accord. بطونوبيل بطونوبيل. يجي منا. يخلص استنى هنا. عنده هو دوك يعرض normalement برك انا باش نعرف برك منه. قراو هنا هذا ما. عمي حبيت نسقسيك برك، تما انا شغل كاين problème كي تهضر بالعربيه؟ ما كاش problème. اخر الزمن تمسلاين استعرف ذيك تيزي. اش راك مزيان؟ علاش كاين problème؟ واش هذه مسلاين؟ ويسينا. كي كرهها غير عرب انا. وانا نسيت هيك. Il faut pas créer une espèce de problème. Il faut pas les créer. Nous sommes tous des Algériens. Il faut pas créer une espèce de problème. ويسينا. نسان سنه ديال صدغر ذي نكون زمان نمسلاي القبائل. ولي بغى ويسينا ما غالب. الشمط. C'est ce qu'on appelle la liberté d'expression. ما تغرى تاروميس. روحوا لوهران هي الناس نكاكي. لا براني وكي. ولو كان صح تغوها وتمسلاي القبائل normal. فهمتي؟ وكان صح تغوها وتمسلاي القبائل. Qu'est-ce que tu veux dire par là؟ Soyons clairs. Qu'est-ce que tu veux؟ لا لا شو كشين. كاين ذا قبائل. لا قبايلي. شي ذا قبائل. لا قبايلي مسكينيه. صغرات قبايلي. ولادي faut pas créer des problèmes. ايه تدور غاز ينوكي غاس يهضر الشاويت غاس يهضر غاس يهضر وناس يفوي. كاين هذاك المولد مامري. كاين معليش سلاق وتقلق. تقبايل تخون غير لا كان كاين لا تقبايل. كاين هي وش في يهضر لا. ما تقلقش روحك. لا، faut pas créer des problèmes d'accord. Non. C'est bon خلاص يا اخو، مانيش نهضر انت على القبائليه. لا، ماشي. Créer le problème. Non, Non, vous créez un problème. Vous créez un antécédent, vous venez accoster quelqu'un que vous ne connaissez pas, vous ne le connaissez pas. Et pourquoi? C'est de la provocation. Non, non, vous n'avez pas à m'interroger. C'est à moi. Je suis plus vieux que vous. C'est à moi de vous interroger. Alors, s'il vous plaît. Au moins, on veut respecter les vieux, monsieur. ما يعرفش قبايليه. ايوا واش كاين problème؟ لا لا لا، ريح، استنى هنايا، استنى هنايا، يجوز من الطوموبيل. J'ai pas ce problème là. Heureusement تقف هذا هذا مشي. Heureusement مش مشي. صح صح. مش كي كرهك. لا، rien dans le cas. ايوا. ولاش روي شوي. خلاص عمي، خلاص خلاص يا اخو، خلاص c'est bon. مش حاب نخدم مليح مليح نجيني. ذا عرب، ذا قبايلي، ذا سوري، sans problème. ذا تونسي والماروكي sans problème. Heureusement مش قبايله مش سيني. Heureusement ما كانش بزاف كيما هذو. Heureusement. يعطيك الصحة عمي، يعطيك الصحة، بارك الله فيك عمي، يعطيكم الصحة. بصح كوما بصح كوما بصح كوما. يعطيكم الصحة عمي، صحة. واش هو يقول؟ خلي خلي، كايني déjà كاع militants في المازيغ، بالك كثار هذيك كذا في المازيغ. لا، militants مازيغ مستعدين يستعرف. Normal normal، لك تسفال. يا اخي، يا اخي زيوزو، يا اخي تسامر في القبائل. كي خا كي شيخ تمازيغ. شي كاينين شيخ تمازيغ. الله يبارك، الله يبارك. باش نمس انبياء mais chaque يوم تمسلي غاس la langue باش غادي يفهم، خاطر غير ما الا تورا نكون دي امشغل السروال السروال غاس القبايليت ولا يغار. بصح بصح بصح. Au contraire اتي داوت لم داكليك لا لا رومي لا شو اصلا ضغطي كيستعرض السلم ذيك ربا القبايلي هنا شو اتي ضرب حظ. Les réactions تاع الناس كما شفتوا كانوا كامل في اتجاه واحد ضد العنصريه. هذا ان دل على شيء فانما يدل باللي الناس هذوما ما عندهمش مشكلة مع اللغة العربيه، باللي الفكرة اللي داينها بزاف ناس فكرة خاطئه. يدل كذلك بانه الناس تاع تيزي وزو ما يحبوش الحقره. الحمد لله المواقف كامل كانت مشرفه، وال message اللي حبينا نلحقوه c'est que الدفاع عن اللغة الامازيغية لا يعني اطلاقا بانه الناس هذوما عندهم مشكلة مع اللغة العربية. كانت هذه الحلقة تاع اليوم، الله يفارقنا بلاد نوب يا منعش. استاد قلت لهم مع انستينا والله. شكون انستينا اخو؟ السلام عليكم. سلام، صح اخو. تخدم مع انت؟ اصبر، اسمح لي يا العزيز. دقيقة نسقسي السيد. اي، ما تنساوش تابونيو في la chaîne YouTube، كليكيو عليا، كليكيو هنا، كليكيو هنا، هكذا باش الفيديو تلحقكم غير تخرج في رمضان ومن رمضان. اي، كاين les vidéos قوة راهم جايين، غير ابونيو. ايا واش راك تستنى؟ ايا cliquez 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 هنا.